السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا غرزة سهلة وبسيطة لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 8. بفضل أضاعف 8 8 8 8 وفي النهاية بزود سلسلتين. ينفع نشتغلها بلون واحد مش هتكون شكلها حلو. طبعا بتكون مميزة وجميلة لو اشتغلتيها بلونين بتكون حلوة جدا وبتدينا نتيجة مبهرة. بسم الله الرحمن الرحيم. نقدر نعمل منها ايه؟ نقدر نكون منها شال مستطيل، كوفية، تقدري تدخليها كمان كمفرش سرير او بطانية بيبي، ممكن تدخليها ككارديجان او بلوزة او طاقية او شنطة، يعني ممكن نعمل منها اي حاجة ممكن نحبها. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدي حتى باللون الفاتح الاول. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان نكون سلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله، 1 الف الخيط واخرج منها، 2 3 4 5 6 7 8. ارجع تاني واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8. كمان مرة 1 2 3 4 5 6 7 8 وهكذا. بفضل اضاعف 8 8 8 8 لغاية ما بوصل لمساحة طبعا اللي انا محتاجة المقاس اشتغل عليه. بعد كده بزود سلسلتين، 1 2، بسيب السلسلة الاولى وبروح للسلسلة التانية. يبقى انا معايا كده حلقة على الابرة، هسيب الاولى واروح للتانية في الحلقة الخلفية. بدخل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. هرجع بعد كده الف الخيط على الابرة عشان اروح اعمل عمود بلف. بعد من تحت 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل. بصوا يا بنات، بجيب الحلقة الأمامية كده وبسيبها بقى تحت الإبرة، وبخلي عندي فوق الإبرة الحلقتين الخلفية مع المطب، وابتدي أشتغل في نفس الفراغ 9 عمود بلف. هدخل أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من 2، يتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منه. يبقى كده ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هرجع تاني اعد. انا طبعا ما باخدش مسافات من فوق، بعد 1 2 3 وفي رقم 4 المرة دي هدخل في الحلقة الخلفية بس اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. ارجع تاني الف الخيط على الابرة وبعد 1 2 3 وفي رقم 4 باخد حلقتين من السلسلة وببتدي اشتغل عليهم 9 غرزة عمود بلف، وبكرر بقى زي ما احنا شايفين 3 سلسلة. بشتغل بعديهم 9 عمود في الفراغ رقم 4، اخد 3 سلسلة وفي الفراغ رقم 4 حشو، 3 سلسلة، 9 عمود، 3 سلسلة حشو، لغاية ما بوصل لنهاية السطر بيكون عندي غرزة حشو واحدة. بكرر بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر ببتدي ادخل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين على الابرة. هغير اللون للون جديد، بجيب اللون واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هبتدي اسحب اللون الاصفر تاني للجهة المقابلة وهرتفع في نفس المكان ده 1 2 3 وهلف شغل الناحية التانية. هسحب معايا اللون الاصفر للجهة التانية، او حابين تقصوا الخيط في كل نهاية سطر هتسيبي 10 سنتي وتبتدي ايه تقص الخيط في نفس الفراغ. هو بدخل الفراغ الاول تحت حرف الفي، باخد معايا الخيط الاصفر زي ما احنا شايفين يا بنات، اسحب الخيط واخرج واشتغل عمود بلفة كمان 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 وهلف الخيط على الابرة. بسيب ايه يا بنات، بصوا بقى انا بسحب الخيط الاصفر اهو فوق الشغل بتاعي، بسيب ال9 عمود بلفة واروح فوق غرزة الحشو واشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 والف الخيط على الابرة. وهروح فين يا بنات؟ عند غرزة الحشو دي، بسيب ال9 عمود وغرزة الحشو اشتغل فيها 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2
الخيط الاصفر طبعا في السطر اللي جاي هنخفيه معانا واحنا ايه بنشتغل. لكن زي ما قلت لكم لو حابين تقصوا الخيط في كل سطر بتشتغلوه هتسيبوا 10 سنتي وتبتدوا تقصوا وتوصلوا من جديد. 1 2 3 4 5 والف الخيط على الابره واروح لاخر غرزه عندي واشتغل غرزه 2 غرزه عمود بلفه واغير اللون في اخر عمود عندي. قبل ما اغير اللون طبعا بشوف الخيط الاصفر عشان ما يكونش ايه مسيب معايا خالص. انا عايزاه يا دوب يكون فوق الغرز بحيث ان احنا ايه واحنا شغالين نخفيه معانا خالص. في نفس الفراغ هو هلف الخيط وهدخل هسحب الخيط واخرج الف الخيط واخرج من حلقتين وبعد كده هسيب اللون اللي هو الطوبي ده واسحب الحلقتين باللون الاصفر زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. هرتفع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية يا بنات فوق نفس الفراغ الاول بس بسحب تاني معايا اللون الطوبي بالشكل ده. هشتغل 2 بعتبر الثلاث سلاسل دول عمود كده 2 3 4. المهم ان انا بكمل عدد التسع اعمدة. هشتغل في بداية السطر 4 وفي نهاية السطر 5 يعني او هنا 5 وهنا 4. المهم ان انت تكملي العدد معاكي 9. تمام يا بنات. بعد ما اشتغلت بالشكل ده بظبط بقى شغلي كده بالشكل ده اهو. هروح للعمود اللي في المنتصف ببتدي اعد الاعمدة ده 1 2 3 4 رقم 5 وعندي هنا برضك 1 2 3 4 رقم 5 بنزل من تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين واشغل غرزة حشو. هظبط بقى شغلي كله بالشكل ده. بصوا الخيوط اللي احنا سحبينها معانا مفيش حاجة باين لكن تداخل الالوان مع بعضها هو اللي باين معايا بشكل جميل جدا ومميز. هروح فين يا بنات؟ شايفين الصدفة اللي كنت شغلتها تحت عمودين مفيش صحيح سلاسل في المنتصف بس ده اللي احنا عاوزينه. عايزة الشغل يكون ضيق بحيث ما يبانش معانا اي حاجة. هدخل داخل الصدفة دي اهو واشتغل تاني 9 عمود بلفة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بنظبط بقى شغلنا واحنا ماشيين كده. 9 اشتغلت زي ما احنا شايفين 9. هنروح فين بعد ال9 دول؟ 9 عمود. بظبط خيوطي كلها بعد من تحت يا بنات. عندي عمود 2 3 4 في رقم 5 بدخل من تحت العمود واعمل غرزة حشو وافضل اكرر ما بين العمودين. بشتغل 9 عمود وفوق العمود اللي هو في المنتصف رقم 5 بشتغل 9 عمود وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في اخر غرزة في السطر عندي بشتغل 5 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر عندي زي ما احنا شايفين كده نهاية السطر اشتغلت في اخر غرزة موجودة عندي 4 غرزة عمود بلفة 1 2 3 4 ورقم 5 بشتغلها في نفس الفراغ بس بغير اللون للون التاني. هلف الخيط واخرج من حلقتين هسيب الاصفر وابتدي اسحب اللون الطوبي. تقدروا تغيروا يا بنات ان انتوا تستخدموا لون شنجا ولون سادة زي ما احنا شايفين. اللون السادة هيكون هو مكان اللون الطوبي اما الشنجا هيكون داخل ايه الشغل. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغل الناحية التانية. هبتدي بقى اسحب اللون الاصفر معايا تاني في اول مكان هشغل غرزة حشو وبعدها هاخد سلسلتين 1 2. هروح فين بقى دلوقتي يا بنات؟ شايفين مكان غرزة الحشو اللي عندي تحت دي؟ بدخل فوقيها واشتغل 2 عمود بلفة 1 2 زي ما احنا شايفين. ارجع 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وهلف الخيط على الابرة وطبعا هسيب ال9 عمود بلفة اللي عندي تحت واروح فوق الحشو واشتغل 2 عمود بلفة 1 2 وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. كمان 5 سلسلة 1 2 3 4 5 والف الخيط على الابرة واروح لغرزة الحشو واشتغل عمودين 1
2 سلسلتين، 1 2، وبروح فوق اخر غرزة عندي تالت سلسلة ارتفاع بقفل بيها غرزة حشو. هسيب اللون الطوبي وارجع تاني اسحب اللون الاصفر من الحلقة دي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت، وارجع تاني بقى هسحب اللون الطوبي. هرتفع سلسلة، بسحب معايا بقى اللون الطوبي بالشكل ده فوق غرزة الحشو، هشغل غرزة حشو زيها وبلف الخيط على الابرة. وطبعا اللون الطوبي معايا اهو تحت السلاسل. هاجي هنا فوق المكان اللي هو ما بين العمودين واشتغل كام يا بنات؟ 9 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد ما اشتغلت 9 زي ما احنا شايفين كل الخيوط معايا في الخلف اهي، باجي هنا في منتصف ال9 أعمدة بعد 1 2 3 4، وفي رقم 5 بنزل تحت حرف الفي، وبيكون معايا كل الخيوط اللي عندي بسحبها من الخلف على الإبرة وبعمل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بتدينا تداخل جميل جدا في الألوان زي ما احنا شايفين اهو. بصوا تداخل الألوان مع بعضها بتدينا نتيجة حلوة جدا ومميزة. تاني برجع داخل ألف الخيط على الإبرة وداخل العمودين هنا في المنتصف 9 عمود، وهنا في المنتصف العمود رقم 5 1 2 3 4 ورقم 5 بشغل حشو. أرجع 9 عمود وهاجي هنا في النهاية آخر غرزة عندي بشغل فيها غرزة حشو. هكمل لغاية ما أوصل لنهاية السطر وأرجع لكم نشوف غرزتنا مع بعض إيه. وطبعا تكرارنا بيكون احنا كده كررنا السطر الأول اللي احنا اشتغلناه ده هو السطر الأول. أرجع بعد كده أكرر التاني والتالت والرابع وهكذا، يعني بنكرر 1 2 3 4 1 2 3 4 وهكذا، او بنقول التكرار من السطر التاني 2 3 4 5، يا تبتدوا من الاول يا تبتدوا من التاني حسب ما انتوا بتحبوا. في بنات طبعا بتعرف التكرار من الاول، بس طبعا انا ما بقولش التكرار دايما من الاول. ليه؟ علشان خاطر تحت بنشتغل على سلاسل، اما فوق بنشتغل على غرز طبيعيه. خلاص يا بنات، فاحنا التكرار عندنا للبنات طبعا اللي دايما بتحب تقولي لا قولي ان هو من السطر الاول، ماشي اوكي، ان هو اوكي من السطر الاول 1 2 3 4، لكن كباترون بيقول التكرار عندي من السطر الثاني والثالث والرابع والخامس، علشان خاطر صحيح السطر الخامس هو تكرار الاول، بس فوق بشتغل على غرز يا بنات، فبعد كده ببتدي اكرر على اساس الغرز. تمام، هكمل لغايه نهايه السطر وارجع لكم نشوف الغرزه مع بعض. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بقفل فوق اول غرزة عندي اللي هي الاخيرة طبعا في السطر اللي فات بغرزة حشو، وبسحب اللون الجديد وبكرر بعد كده السطر 2 و3 و4 وهكذا. بنبتدي بقى نكرر السطور لغاية ما بنوصل لارتفاع الشغل اللي بنشتغله. فكرتنا النهاردة هي فكرة لعمل شال مستطيل بغرزة الجميلة السهلة دي. اتمنى كمان تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. وزي ما قلت لكم في اثناء الشغل ان اللي بيحب يوصل الخيط ويقصه طبعا في بدايه كل سطر او نهايه كل سطر مفيش مشكله انك تسيبي 10 سم من الخيط وتقصي، وتسيبي 10 سم من الخيط الجديد وتبتدي توصلي اللون الجديد. بس زي ما انتم شايفين النتيجه مفيش فيها اي مشكله انك تسحبي الخيط، يعني هي حلوه ونظيفه من الجنبين، فمش مستاهله يعني ان انت تقصي الخيط او توصليه، لكن هي ترجع لكم في النهايه كده صح وكده صح زي ما انتم حابين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.